السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة موغادور للرقي والمعرفة، أهلا بكم مع شريط جديد بعنوان ديسكور ديريكت اي ديسكور انديريكت. درس طلبوا مني بزاف الناس انني نقدمه، ودرس اللي كيتطلب بزاف الوقت باش نفهموه، بزاف المجهود باش نفهموه. في هذا الشريط غادي نختصر عليكم الوقت وغادي نختصر عليكم المجهود. قدمت لكم لو ديسكور ديريكت ولو ديسكور انديريكت، التعريف ديال لو ديسكور ديريكت والتعريف ديال لو ديسكور انديريكت، ولي شونجمون اللي كتوقع من لو باساج دو ديسكور ديريكت اي او ديسكور انديريكت. يعني كيوقع مجموعه من التغييرات، لان هاد الاسئله كيتحطوا بزاف في الامتحانات. اذا كنتمنى لكم التوفيق، تابعوا الشريط باهتمام واكيد غادي تفهموه. خذوا دولوا نقاط، دولوا ملاحظات، فرجه ممتعه. إذا غادي نبداو بلو ديسكور ديريكت. أولا سنعرف ما هو لو ديسكور ديريكت. تابعوا معي. لو ديسكور ديريكت، on parle de discours direct quand le narrateur rapporte directement les paroles d'une personne, c'est-à-dire telles qu'elles ont été prononcées. telles qu'elles ont été prononcées. ما معنى هذا الكلام؟ نشرحوه دقة دقة. نتحدث on parle de discours direct، نتحدث عن le discours direct quand عندما le narrateur أي الراوي أو المتحدث، الراوي أو السارد مثلا في الرواية ولا المتكلم، rapporte يعني يحمل، يأتي لنا نحن كقراء أو كمتلقي ذلك الخطاب، يأتي لنا يحمل لنا ديريكتومون مباشرة، ديريكتومون لي بارول يعني الكلام المنطوق به من طرف ذلك الشخص، دون بيرسون ديال الشخص، لي بارول دون بيرسون، سيتادير بمعنى تيل كيلز اون ايتي برونونسي، حمل لنا ذاك الكلام تيل كيلز اون ايتي برونونسي. إذا جابهم لنا ما بدل فيهم والو، كما قالهم داك الشخص، كما نطقهم داك الشخص، جاب لينا دوك لي بارول ونقلهم لينا وقالهم لينا كما قالهم. اذا هذا هو لو ديسكور ديريكت. مثال باش نفهمو: Nous irons visiter ce musée demain. dit-elle. أعيد المثال بالفرنسية، تابعوا معي. Nous irons visiter ce musée demain, dit-elle. إذا هذا مثال ديال لو ديسكور ديريكت، غادي نشرحوه. غادي نمشيو نزورو هذا المتحف غدا، قالت. إذا ما الذي يميز لو ديسكور ديريكت؟ لو ديسكور ديريكت كيكون فيه ان فيرب دو بارول اللي هو هنايا ديتيل. هذا لو فيرب يقدر يكون كي بحال لو فيرب دير، هنا راه ديتيل لو فيرب دير، قالت، أو ديكلاري قررت أو أعلنت أو مurmurer أو وشوشت. إذا هناك أفعال القول، أفعال تدل على القول. إذا فلا بد بالنسبة لو ديسكور ديريكت يكون قبل من لا فراز، قبل من الكلام، يكون واحد لو فيرب دو بارول. إذا فلا بد يكون. ولا ثانيا من بين المميزات ديال لو ديسكور ديريكت كيكون مسبوق بنقطتين. كنقولوا مثلا بالعربيه قال نقطتين، عاد كيجي الكلام ديال داك الشخص اللي حنا نقلناه وجبناه. اذا والمميزه التاليه كيكون هذاك الكلام اللي تقال كيكون اونتر دي غيومي، يعني هاد الشريطات. شوفوا، إذا فالكلام كيكون هذا هو الكلام اللي تقال، جابوا لنا لو ناراتور الراوي، جابوا لنا كما هو، ما بدل فيه والو. Nous irons visiter ce musée demain, dit-elle. قالت. ويقدر نبدلوا هذا الاداء، يقدر يجي حتى في الوسط، يقدر يجي هذا لو فيرب دو بارول يقدر يجي في الوسط. مثلا Nous irons visiter, dit-elle, ce musée demain. يقدر يجي في الاول. Elle dit نقطتين
les guillemets, nous irons visiter ce musée demain. إذن فهذا هما المميزات ديال لو ديسكور ديريكت. إذن أتمنى أنني قد أفدتكم. إذن غادي ننتقل الآن لو ديسكور انديريكت. بالنسبة لو ديسكور انديريكت غادي نشوفوا كيفاش. Discours indirect. On parle de discours indirect quand le narrateur rapporte indirectement les paroles d'une personne, c'est-à-dire en les transformant pour les intégrer dans sa narration. ما معنى هذا الكلام؟ نتحدث عن le discours indirect ديال غير المباشر عندما الراوي أو المتحدث يحمل لنا الكلام بطريقة غير مباشرة indirectement يحمل لنا الكلام les paroles الكلام d'une personne ديال شخص متحدث بمعنى تطرأ هناك يعني يحول ذلك الكلام يحدث عليه تغييرات en les transformant يعني les paroles هذه اللي كترجع لي paroles يعني يحول ذلك الكلام من أجل أن يقوم بحشوه في سرده. إذن من أجل pour les intégrer هذاك الكلام باش يحولوا ويدخلوا في السرد ديالو. غادي نفهموا غادي نعطيو مثال باش نفهموا. Elle dit qu'ils iraient visiter ce musée-là le lendemain. أعيد المثال. Elle dit qu'ils iraient visiter ce musée-là le lendemain. ما معنى هذا المثال؟ نفس المثال غير السارد أو الراوي دار عليه تغييرات بس يدخلوا في السرد ديالو. قالت بأنهم سيذهبون لزيارة هذا المتحف لو لوندومان يعني غدا ماشي غدا وإنما في اليوم التالي لو لوندومان في اليوم التالي لأن السارد كيهضر دابا في الماضي. إذن في اليوم التالي لو لوندومان. إذن فشتو elle dit. إذن هنايا وقعوا تغييرات هنايا لأننا بدلنا من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت وقعوا تغييرات على الجملة. إذن واختفوا لي غيومي ما بقاش لي بوين تا لو طون تبدل. Elle dit qu'ils iraient. Donc qu'ils iraient. هنا le conditionnel présent تستعمل le conditionnel présent visiter ce musée-là. إذن في الديسكور ديريكت قالت ce musée حنا قلنا ce musée là. إذن le lendemain هي قالت demain و حنا قلنا le lendemain. إذن le narrateur دار تغييرات بس أنه يدخل الكلام في لا ناراسيون. إذن فهو حمل لنا كلام صحيح ولكن دار عليه تغييرات باش يتصرف فيه بس انه يدخلوه في السرد ديالو. بالنسبه للمميزات ديال لو ديسكور انديريكت هو ان لي بارول سون ترانسفورمي. اذا تم التصرف في الكلام ثم لو فيرب دو بارول كنستعملوا لو فيرب دو بارول كيتستعمل شوف elle dit باش ننسبوا كي بيرمي دو موداليزي لو ديسكور باش ننسبوا الكلام لصاحبه. اذا قالت بانهم سيذهبون لزياره المتحف هذا في اليوم التالي. اذا هذا هو التعريف ديال لو ديسكور انديريكت والتعريف او لو ديسكور ديريكت. اذا دابا غادي نشوفوا يعني كيفاش كنديروا باش اننا نبدلوا من لو ديسكور ديريكت الى لو ديسكور ديريكت لانه كيوقعوا مجموعه من التغييرات. غادي نشوفوا التغييرات وشنا هما القواعد اللي خصنا نحترموهم باش اننا ندوزو من لو ديسكور ديريكت. كيكون عندنا ان ديسكور ديريكت يقدر تحط عليكم هذا السؤال في الامتحان ويقول لكم مثلا opérer des transformations sur le discours direct et pour le rendre en discours indirect. اذا باش تشجعوا يطرح لكم سؤال انكم تردوا يعطيكم ان ديسكور ديريكت ويقول لكم
ويقول لكم ردوا لو ديسكور انديريكت. وهنايا خصك تضبط القواعد، حيت هناك بعض الاشياء اللي كتغير غادي نشوفوها دابا في الفقره الثالثه. اذا مع الفقره الثالثه اللي غادي نشوفوا فيها كيفاش نمروا من لو ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت، يعني كيفاش نردوا لو ستيل ديريكت نردوه يولي ستيل انديريكت. وبطبيعه الحال هذه العمليه هذه لابد انه طرا مجموعه من التغيرات. اذا تابعوا معي هنا باسي دو ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت. ريغل دو كونجيغيزون. بالنسبه للتصريف ديال الافعال كيوقعوا يعني تغييرات بالنسبه للافعال، بالنسبه للازمنه، بالنسبه لو مود اي لا بيرسون. Le passage du style direct au style indirect entraîne des changements de mode, de temps et de personne. يعني اش كيقولوا هنايا بانه كيكون تغييرات بالنسبه للمود. نعرفوا بان في الفرنسيه كاينين 4 لي مود: المود انديكاتيف، المود سبجونكتيف، المود كونديسيونيل، المود امبيراتيف. وكاين لي طون بالنسبه للازمنه، لو بريزون، لو فيتور، لو باسي. اي لي بيرسون بالنسبه لي بيرسون je, tu, il, nous, vous, il. إذا كيوقعوا تغييرات في هاد الأشياء. إلى مرينا من لو ديسكور ديريكت إلى لو ديسكور انديريكت. مثال: فيليب a dit je pars bientôt. إذا هذا المثال الأول هو سي ان ديسكور ديريكت، كيحترم الصوت. كاين لو فيرب دو بارول. فيليب a dit قال نقطتين، كاين لي غيومي، دونك سي ان ديسكور ديريكت. شوفوا مزيان نردو ديسكور انديريكت. فيليب a dit qu'il partait bientôt. شوفوا التغييرات اللي وقعوا. اذا ردينا للديسكور انديريكت. فيليب قال بانه بيمشي بيانتو، في قريب. هنا في قريب. اذا هنا on passe du présent à l'imparfait، c'est الفعل. هنا في الديسكور ديريكت je pars، le verbe est au présent. ولكن ملي ردينا لو ديسكور انديريكت ولا عندنا le verbe il est à l'imparfait. Surtout. Donc on passe du présent à l'imparfait et de la première à la troisième personne. هنا كان في جو ولات il. شتي هما التغييرات اللي وقعوا. نمروا للمثال الثاني. Ma mère m'a dit je t'appellerai ce soir. إذا الترجمة ديال المثال: أمي قالت لي نقطتين غادي نعيط عليك هذا المساء. هذه الترجمة ديال هذا المثال. إذا غادي نردوا هذا المثال هذا كاين في الديسكور ديريكت، غادي نردوا لو ديسكور انديريكت. Ma mère m'a dit qu'elle m'appellerait ce soir. Qu'elle m'appellerait ce soir. إذا on passe du futur simple au conditionnel présent et de la première à la troisième personne. التغييرات اللي وقعوا هنا هو انه الا كان في لو ديسكور ديريكت كان لو فيتور كيولي كيرجع لو كونديسيونيل بريزون. هنا الا كان لو بريزون كيولي كيرجع لامبارفي. سدوا معايا التغييرات اللي كيوقعوا بالنسبه لو طون: من لو بريزون لامبارفي اي من لو فيتور سامبل او كونديسيونيل بريزون. هما التغييرات بالنسبه للازمنه. وبالنسبه للجو كتولي ال. جو ولات ال لا troisième personne du singulier. اذا هما التغييرات اللي وقعوا بالنسبه لهذا المثال. نمشيو نشوفوا المثال الاخر. Les enfants ont crié nous aurons terminé de ranger la chambre dans 1 heure. نترجموا هذا المثال. اذا هذا ديسكور ديريكت. الاطفال صرخوا غادي نكملوا من ترتيب الغرفه من هنا ساعه. هذا هو الترجمه التقريبيه. اذا غادي نردوا هذه الجمله هذه للديسكور انديريكت: les enfants ont crié qu'ils auraient terminé de ranger la chambre dans 1 heure. شنو هو التغيير اللي وقع في هذا المثال؟ on passe du futur intérieur. اذا هنايا عندنا في الديسكور ديريكت عندنا لو futur intérieur nous aurons terminé. اذا كيكون le verbe avoir conjugué au futur et le participe passé du verbe terminer. C'est
de futur intérieur qui est le passé, le conditionnel passé. Pardon. Qui est le conditionnel passé. Le discours indirect, le conditionnel passé. والتغييرات اللي وقعوا هو أننا ولات il la première personne du pluriel ولات رجعت la troisième personne du pluriel. إذن on passe du futur intérieur au conditionnel passé et de la première personne à la troisième personne du pluriel. إذن بزاف العناصر plusieurs éléments doivent être modifiés pour pouvoir passer du discours direct au discours indirect et inversement والعكس صحيح. إذن العديد من العناصر خصها تغير الى بينا نمروا من الديسكور ديريكت للديسكور انديريكت والعكس صحيح. شوفوا معايا مزيان ديسكور ديريكت ديسكور انديريكت لما توقع بالنسبه لانديس دو بيرسون بالنسبه للضمائر بالنسبه للضمائر جو اي تو كترجع il elle nous vous كترجع il elle mon ton, nous, vous, كترجع son, ça, c'est leur. بالنسبة إلى بنا نبدلو من le discours direct et le discours indirect. Des adverbes du lieu كيدلو على المكان. Ici كترجع là. Là-bas كترجع à cet endroit là. Ici كتعني هنا هنا كتولي là. Là-bas à cet endroit là. بالنسبه لي زادفيرب دو طون اذا الظروف ديال الزمان كيدلوا على الوقت. بالنسبه لايير البارح في الديسكور انديريكت كيولي لا فاي. بالنسبه لاوجوردي كتولي سو جور لا. بالنسبه لدومان كتولي لو لوندومان. بالنسبه لي طون دي فيرب هضرنا عليهم قبيله. اذا بالنسبه لو شونجمون دو ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت بالنسبه لي فيرب الا كان لو فيرب في لو بريزون فكيولي في l'imparfait. كان في le futur كيولي في le conditionnel présent. كان في l'imparfait كيولي في le plus que parfait في l'imparfait ou le plus que parfait. كان في le passé composé كيولي في le plus que parfait. كان في le futur intérieur كيولي في le conditionnel passé. فهذه هي التغييرات اللي كتوقع بالنسبه لي طون دو فيرب. أعيد le futur l'imparfait pardon le présent l'imparfait le futur le conditionnel présent l'imparfait كيولي l'imparfait ou le plus que parfait le passé composé كيولي le plus que parfait le futur intérieur le conditionnel passé. اليوم إذا غادي نردوه le discours indirect. Mes parents avaient dit qu'ils allaient se promener ce jour-là. Qu'ils allaient se promener ce jour-là. إذن هذا هما التغييرات إذا شفتو aujourd'hui رجعت ce jour-là. بالنسبة لنا عندنا le allons nous allons رجعت هنا il nous رجعت il le temps nous allons إذا فهنا le présent هنا رجع l'imparfait. إذا فهادو هما لي شونجمون اللي كيكونوا. Et un autre exemple, donc هنا Carole a dit j'étais au cinéma hier. Carole قالت بأنها كانت في السينما البارح. هذا لو ديسكور ديريكت. منين بدلنا لو ديسكور انديريكت وقعوا تغييرات. Carole a dit qu'elle avait été au cinéma la veille. إذا فتبدل هنا لو طون ديال لو فيرب. إذا فأصبح هنا عندنا لو فيرب être passé composé. عندنا ولا عندنا هنا لو فيرب être au plus que parfait. au plus que parfait. إذا هنا ولا hier البارح ولات لا فاي. إذا فهادو هما التغييرات. بطبيعة الحال كيمشيو لي غيومي كيمشيو لهنايا كيمشيو لي غيومي. Un autre exemple, le voisin a demandé étiez-vous chez vous hier. إذا الجار قال طلب واش كنتو في داركم البارح. إذا غادي نردو لو ديسكور انديريكت. Le voisin a demandé s'il était chez eux la veille. إذا هنا تبدلت لو طون
étiez, étiez-vous هنا étiez-vous étiez-vous هنا l'impératif parce كيرجع هنا رجع ولا l'imparfait ولا l'imparfait hier la veille donc c'est les changements et dans les règles grammaticales passer du discours direct à l'impératif au discours indirect si le discours direct est à l'impératif la subordonnée du discours indirect peut se mettre au subjonctif présent, être remplacé par un infinitif introduit par deux. Donc, l'impératif, dans l'impératif, il dit venez demain. Venez demain. Discours indirect avec le subjonctif présent. Il y a deux choix. Il y a deux choix. Imma répond le discours indirect avec le subjonctif présent. Il nous a dit qu'on vient demain. Ou le discours indirect avec l'infinitif introduit par deux. Il nous dit de revenir demain. إذا فعندنا بالنسبة لملي كيكون الفعل في l'impératif إما كنستعملو le subjonctif présent إما كنستعملو un infinitif introduit par deux. De revenir ou bien qu'on vient demain. هذا ما يتعلق بالنسبة تغيير le discours direct le discours indirect ou les changements اللي كطرا بالنسبة لهذا التغيير.